وآل محمد. مرحبا مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا مرحبا يا شهر الطاعة والإيمان، مرحبا مرحبا يا شهر الخير والإحسان، مرحبا مرحبا يا شهر الصوم والصلاة، مرحبا مرحبا يا شهر الإله العظيم، مرحبا مرحبا يا شهر الرب الرحيم، مرحبا مرحبا يا شهر الله الكريم، مرحبا مرحبا يا شهر الصوم والقرآن، مرحبا مرحبا يا شهر البر والغفران، مرحبا مرحبا يا شهر التوبة والرضوان، مرحبا مرحبا يا شهر الخير والطاعات، مرحبا مرحبا يا شهر الفوز والحسنات، مرحبا مرحبا بك من شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، مرحبا مرحبا يا شهر العتق من النار والفوز بالجنة، مرحبا يا شهر أبواب الجنان وعن النار حصون وأمان، مرحبا غنت لك الحور الحسان، مرحبا نور وعز وبيان، مرحبا يا مرحبا تاج الشهور، مرحبا يا عشق سلطان غيور، مرحبا يا باعثا فينا السرور، مرحبا يا شارحا منا الصدور، أيها المؤمن أبشر بالنشور، لك سلطان وعز وحضور، لك حور ونعيم وقصور، لك شهد فاح من طيب العطور، أيها المؤمن في يوم الحساب لك فوز ونجاة وثواب، بين أملاك السماء عز وهاب، جنة ما تشتهي فيها مجاب، أيها المؤمن إن بان الهلال اشكر الله وأبشر بالكمال، إنه شهر التجلي والجمال، إنه شهر العطايا والوصال، أيها المؤمن
الصيام دع غرور النفس وتحر الظلام واحمل العفو وبادر للسلام خذ من الرحمن عطفا ووسام أيها المؤمن لا تنسى اليتيم حفه بالعطف والعيش الكريم ذاك مرضاة إلى البار الكريم ذاك مرضاة إلى الرب العليم يبعد الشر ويكفيك الجحيم أيها المسلم لا تنسى الميعاد كف عن الظلم وعن جور العباد طهر النفس ونقي للفؤاد دعوة المظلوم نصر وسداد ليس بين العبد والبار حجاب دعوة المظلوم تسري كالسحاب يفتح الرحمن للمظلوم باب هيأ الرحمن للجاني عقاب يسقط الباري عن الباغي الحجاب وعلى سود الهوى يرمي الشعاع يكشف السيف على ذئب الطباع ولمن موه بالزي الخداع يا بلادا مثقلا فيك الجراح عشعش الحرب وزمجير السلاح حاضنا للجرح في متن الرياح أيها المؤمن في يوم الحساب لك فوز ونجاة وثواب ولمن تبع رينا مستباح يا بلادا بالأسى أمسى تريم يا بلادا نصره أمسى سليم يا متاعا بالدماء أمسى خضيب يا زلالا بات بالبلوى لهيب صل للرحمن وابدأ بالخشوع وادع للحشد على كل الربوع إنهم نور وفي البيدى شموع إنهم للأرض والشعب ذروع قدما لم تخش موتا وفناء كست الأرض بحارا من دماء وسرت في زحمة الموت بهاء قيل للحق ففاضت شهداء هذه التربة خصف ونماء تنبت القوت على أرض الفداء أثرت في عزمها سيف اللقاء هي رمز ألهم الجيل ارتقاء أيها الطالب عزا وعلاء طاعة الرحمن يسر ورخاء نزوة النفس هباء وفناء إن بار العرش يعطي ما يشاء زحف الحشد برايات
الحسين وبنور الله والهادي الأمين وبسيف الحق عز المؤمنين ذلك نصر من الله وفتح مبين فتية شعب وعنوان الأباء عبدوا الدرب وللأرض حماة سحقوها مد ياجي والبغاة وسرت أرتالهم تبني الحياة